Oui، واش في هذه الظروف يحتاج جسم الإنسان إلى 400 حتى 600 درهم يوميا. أما ديك 5 يطرو ديال الماء وسير سقي بها محابقك. Oui، أنا راه كيبان لي صلاة التراويح في المغرب وبحال المونديال، ها كل جوج ركعات ينسحب فريق. Oui، والدري مشى للطاليان 10 سنين ما رجع. ملي بغى يجي عيط الوالدة ديالو، قال لها: الوالدة، اشنو بغيتي نجيب لك معايا من الطاليان؟ قالت لي: يا وليدي، جيب لي غير السطال ديال خالتك ربيعة اللي ديتي فيه الشباكيه، راها صدعتني عليه. Oui، وشوفي، اللي ما مساليش ليك باش يسالي ليك ما تساليش ليه، وهكذا غنكونوا سالينا. Oui، ومن نهار زرعنا العدس والفول في الابتدائي وعرفنا باللي مستقبلنا غادي يكون حريره.